صباح الصحة. اليوم يبدي وياي بالطريقة هاي: بيضة بصفار وبيضة بدون صفار، على مود نقلل من الكوليسترول والدهون. دائما اسبوعي يبدي صحي، 5 ايام اكل صحي وملتزمة جدا. نستعمل حليب قليل الدسم او خالي الدسم حسب المتوفر عندكم. بعدها طبعا اجيب ال pink salt اللي هو الملح الصحي، نحط شوية فلفل اسود ونخلط بالطريقة هاي لحد ما تنخلط البيض والحليب. بعدها راح نحط شوية زيت زيتون ونبدي نقلي الثلاث فطرات اللي أنا استعملتهم. إذا عندكم سبانغ حطوا، ماكو مشكلة، أي نوع خضار، بس هذا اللي كان متوفر عندي. أحط البيض وأحط جبن موزاريلا خالي الدسم أو قليل الدسم. بعدها أفطر فطوري مع الأفوكادو، استعملت ربع أفوكادو. صحتين.